حتى يصلحوا الأعطال. تفضل فيش ولا خط بالبلد. بنحكي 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 ما حدا برد، ما بعرف شو اجوا عملوا. هيا شوف الشرايط كلها مقطعه بالارض، اجوا بدل ما يصلحوا خربوا. بعدين انا افترض انا هلا الشغل على الانترنت، ما عندي انترنت بالبيت، شو بكونوا عملوا؟ هيدي ببلاد البشر بيطلع عليهم عطل وضرر، ببلاد البشر الحمد لله ما عندناش منهم هون.